السلام عليكم خاوتي، على بالي تلاقيتو بالتصاور هذو في فيسبوك ولا في اليوتيوب ولا منين تروح تلقاهم يحطوا الفوطوات هذو يضحكوا على الكباش تاع رومانيا. قال لك صغار بزاف، كاين اللي يقول لك caniche، كاين اللي يقول لك. قبل ما نبدا نهضر خلاص نعطيكم واحد الفيديو تاع العام اللي فات في الوقت هذا، نعطي لكم شويه تاع الكباش شحال كانوا يديروا في الوقت هذا ونرجع لكم. قد عطى هذا الصفة؟ 42. الميزان قداه؟ ما كاينش خلاص مساكين وما كاينش. هذا نداء موجه للمواله، يا موال خاف ربي في المواطن البسيط باش يحيي شعيره من شعائر الله. شوف اخويا. شفتو خاوتي الموال اللي قلبو كبير العام اللي فات واش كان يبيع لنا بالسومه هذيك، سما غير ما كان له يجي يضحك العام هذا ويضحك على الخرفان هذو. وماشي الحق خرفان كامل صغار كيما راكم تشوفوا. شوفوا اول حاجه لازم تعرفوها انه السلاله هذه هي c'est vrai تجي قصيره قصيره، بصح مش قصيره ما باش نفهمها لكم، هما رجليهم اللي يجيو قصار. وشنو هي تلقاها معمره باللحم capable الخروف هذا اللي قدامكم واللي قدامه تلقاهم نفس الوزن. وشنو حنا تاع ناس كاع عظمهم خشين ويجيو رجليهم طوال، مش كيما السلاله الاخرين. الخرفان سلالات بزاف، ما تديروش حسابكم كاين غير السلالات اللي هنا راهم يدوروا في الجزائر، كل دوله عندها سلاله تاعها. هذو الخرفان تاع رومانيا مليح بزاف. شوفوا اللحم تاعهم طري اول حاجه، ثاني حاجه يوزنوا يطيحوا في الميزان ما يغروكمش، على بالي يبانوا صغار. ونخلي لكم الفيديو هذا تشوفوا السيد قد ما الخروف اللي جابو. هاي زاد دخلت السلعة تاع رومانيا، الله يبارك، هاي ما شاء الله السلعة بقوة، هاي ما شاء الله هاي السلعة كيفاه. كما شفتوا يعني الخرفان ما همش صغار لهذيك الدرجة وما همش كبار ثاني، يعني دير حسابكم غير 4 ملايين، 4 ملايين كون تروح عند الموال هكا في السوق يبيع لك ولدها مش même pas خروف واجل الذبيحة. سما par rapport السعر هذاك تاع 4 ملايين انا بان لي سعر منطقي ومنطقي بزاف. وكما راكم عارفين هذه غير الدفعة الأولى، واقيلا جابو 100,000 والله ما كاملاش، يعني هي المبلغ هو يعني العدد كامل دي واقيلا dépasse المليون ونص. تما كيدخلوا الريصان هذوك بربي ان شاء الله يطيحوا السوام. كما راكم تشوفوا هذوما les prix شويه تاع السواق، كيما هذا اللي قدامكم حاليا راهو يدير 9 10 capable يوصل ل15 normal، يعني هذو اللي عظمهم خشان من 9 وطلع. شوفوا بربي ان شاء الله انا عندي توقع انهم كي يدخلوا ال quantité كبيره هذه كيما كنقول لكم واحد المليون على رسول الله سير. شوفوا هذا اللي كان يدير 9 بربي ان شاء الله غير يولي يدير 7 7 ونص، يبداو يليكيدو في السلعه parce que راح صبور لهم. وذاك نعطيكم فيديو خلاف خوتي. الله يبارك. هذا كيما هو. شحال هذا؟ هذا ثاني فيه شو اه ماشي لا ما كاين الداخل. هي الرئيس كذا مش تشوف كاين يلا الفيسبوك. خيرتوا الكباش؟ حنا الرئيس راحوا. نتوما هما داك اللي يحب يدير المعرفه يديرها معاكم يا اخي ملاح. هو ملاح الله يبارك فيك والله. حتى كاينين النجاة. الفيديو الناس قاعدين يهبطوا في الخرفان، ما كاين خرفان اللي صح كبار وكاين اللي c'est vrai صغار بزاف. لكن انا الحاجه ما فهمتهاش، واحد كي يدي خروف هذا هنا بان لي مش même pas تاع ذبيحه، صغير بزاف تاع بزاف شغل ما باش اش راح يدير به. وكما راكم عارفين الشيء هذا كامل يصرا بقرعه، زعما مش انت اللي تخير، يعني تروح تماركي يعطوك numéro وتدخل تهزو ما تخير ما والو. المهم ما تنساوش ديروا j'aime، ربي ان شاء الله نكملوا التغطيه هذه على الكباش تاع العيد هنا في الجزائر حتى النهار الاخر تاع العيد نعيدو كيف كيف وكامل ذبحوا ربي ان شاء الله. المهم نهار يجيبوا الخرفان ان شاء الله نعطيكم بلايص اللي رايحين يتباعوا فيهم في الولايات كامل. المهم اللي يحب يتابع الشيء هذا كامل ما ينساش يدير j'aime و abonner وتهلا في روحك.